السلام عليكم. المهم ان شاء الله غادي نعاود واحد الفيديو كنت درتو شحال هادي، وكنمشيو غادي نطلبو زعما باش الكور اتسيتيرا كيفاش تخرج داك التمرين. دونك غادي نبدا نشرح اكزاكتومون كيفاش توقع دوك لي فينومين ديال لا ريغولاسيون في لوبيرون لاكتوز. دونك في لوبيرون لاكتوز اول حاجه شنو هو لوبيرون لاكتوز؟ هو واحد لونسومبل ديال لي جين او نيفو ديال البلاسميد ديال اشيريشيا كولي. دونك كاين واحد لوبيرون تما اللي عنده واحد الغول بيان ديفيني اللي هو الميتابوليزم ديال اللاكتوز. وهاد لوبيرون هادي هي لا ستركتور ديالو. فيه دي جين لاك اي اللي تيكودي بور ان ريبريسور، بي هو اللي هو بروموتور ولا سيت فيكساسيون ديال لا ار ان بوليميراز، او اللي هو لوبيراتور واللي هو السيت ديال فيكساسيون ديال ريغولاتور. Lac Z, lac Y, lac A, ce sont des enzymes impliquées dans le métabolisme du lactose. واللي تيهمونا بزاف هما دوك لي دو اللي هما البيتا كالاكتوزيتاز واللي تيديغرادي لنا الكالاكتوز اللاكتوز سو فورم ديال الكالاكتوز بلس جلوكوز، وبيرمياز اللي هو البروتين كانال اللي تيدوز لينا اللاكتوز من الميليو اكستيريور للميليو انتيريور ديال لا سيلول ديال اشريشيا كولي. ودونك دابا عندنا جوج ديال ليكا، عندنا الكا ديال اللاكتوز والكا ديال السون لاكتوز. نبداو اول حاجه بالكا ديال السون لاكتوز. صافي مين ما يكونش اللاكتوز في الميليو، مين ما تيكونش اللاكتوز في الميليو تيتاكسبريما لينا لاك اي، صافي تعطينا ار ان، و ترادكسيون غادي يعطينا لي بروتيين اللي هما لي ريبريسور اللي قلنا. وهاد لي ريبريسور شنو تيديروا؟ تيمشيو تيتفيكساو او نيفو ديال لوبيراتور. ملي تيمشيو تيتفيكساو في لوبيراتور صافي دير تيديروا واحد لا ريبريسيون ديال ولا لومبيشمون ديال الباساج ديال لا ار ان بوليميراز، ما تيخليوش يدوز. دونك شنو تيوقع لينا هنا؟ ما توقع لنا اون ترانسكريبسيون. علاش ما توقع لناش ترانسكريبسيون؟ حيت لا سيلول ديجا تكون ذكيه. علاش ما تاكسبريميش شي حاجه اللي ما غاديش تحتاجها؟ هاد لي زونزيم سو سون دي زونزيم ديال الديغراداسيون ديال اللاكتوز، يعني تيكون عندنا اللاكتوز عاد غادي ناكسبريميو. وهاد لا ريغولاسيون تتم بهاد الطريقه هادي. يعني فاش ما يكونش عندنا اللاكتوز تنديرو اون ريبريسيون ولا اون ريغولاسيون نيجاتيف، صافي دير تنحبسو l'expression ديال لي جين. ودونك الار ان بوليميراز ما تيقدرش يدوز، دونك با دو ترانسكريبسيون. دابا ملي تيكون عندنا اللاكتوز شنو تيوقع؟ ملي تيكون عندنا اللاكتوز صافي غادي نكسبريميو دوك لي جين، ولكن كيفاش يوقع اكزاكتومون؟ هو تيجينا اللاكتوز هنا دابا بالنسبه للاكتوز، ولكن كاين دي موليكول اللي هما تيشبهوا ليه. يعني اللاكتوز اللي واحد ليزومير ديال اللاكتوز، ولي بيتاجي اللي واحد الموليكول اللي حتى هي عندها نفس لافي كو اللاكتوز، ولكن ما تتميتابوليزيش، غير تتاكتيفي لينا وصافي، غير تتاندوي لينا هاد لوبيرون هذا. دونك شنو تيوقع لينا؟ اللاكتوز ولا لي بيتاجي ولا اللاكتوز تيمشي تيتفيكسا او نيفو ديال الريبريسور وتيموديفي ليه الشكل ديالو ولا لا كونفورماسيون ديالو، اون موديفيكاسيون دو كونفورماسيون ديال الريبريسور. من مورا ما تتوقع لنا اون موديفيكاسيون ديال الريبريسور تيديتاشا لينا، دونك ما تيبقاش لاصق تما. ودونك شنو تيعطي الفرصه لار ان بوليميراز باش يزيد ويكسبريمي لينا دوك لي جين. دونك بوغ ليكسبرسيون باش يفورمي لنا لي بروتين ولا لي زونزيم اللي بغينا، واللي هما البيتا غالاكتوزيداز، البيرمياز وداك الترانس اسيتيلاز. ودونك هادو هما زعما لا ميكانيزم كيفاش توقع اكزاكتومون بالبريزونس ولا لابسونس ديال اللاكتوز. دونك هنا سالينا من داك الكا. ودابا غادي ندخل للتمرين، ولا هادو ديجا مخرجين ولكن غادي نشرح لكم كيفاش تيتخرجوا. دابا اول حاجه قبل ما نهضر على هادشي ديال بلوس او موان، حيت دي فوا تلقاو بلوس، دي فوا تلقاو سي، دي فوا تلقاو موان، شنو هي السينيفيكاسيون ديال هادشي؟ السينيفيكاسيون ديال هادشي هو انه كاينين واحد جوج ديال لي شيرشور جاكوب اي مونود داروا دي ميوتاسيون او نيفو ديال لي جين ديال لوبيرون لاكتوز. ودونك ملي مشاو دوك لي جين داروا فيهم دي ميوتاسيون باش يبينوا لامبورطونس ديالهم. صافي دير في لا بيولوجي، يعني باش تبين ان واحد الجين الى امبورطون في واحد الميكانيزم ولا شي حاجه ولا تتدخل في واحد الميكانيزم معينه تنديروا ليه ان ميوتاسيون. ولا ما وقعتناش ديك الميكانيزم تنعرفوا باللي هذاك الجين راه عنده واحد لامبورطونس في ديك الظاهره ولا في ديك الفينومين.
سي بون. دونك هادشي اللي داروا هاد لي دو سيونتيفيك هادو ولا لي دو شيرشور، داروا دي ميوتاسيون او نيفو ديال هاد لي جين هادو اللي هو سوا اي سوا او سوا زد سوا ايكغيك سوا ا، و شافوا ليفي ديالها على ليكسبرسيون ديال دوك يعني ليكسبرسيون ديال لي برودوي ديال هاد لي جين هادو في الكا ديال البريزونس ولا الابسونس. تما كاين سون اي بي تي جي و افيك اي بي تي جي، يعني نقدروا نعوضوها باش ما سوا بلا لاكتوز ولا باللاكتوز، يعني غير علاش نديروا هذه غير باش يعني حيت سو سون دي موليكول اللي تي اندويو لينا لوبير. دونك هنا عندنا دي بكتيري، يعني واحد لونسوم ديال لي بكتيري، وهاد لي بكتيري هادو ديزولي عندنا فيهم بلوس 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 بلوس، كاين اللي فيهم سي اتسيتيرا. دونك غادي نتبعو شاكا شنو وقع فيها. دونك هنايا غادي ندير الماركور سوري. دونك ها هو شنو عندنا هنايا، عندنا اي بلس او بلس زد بلس ايكغيك بلس او ا بلس. هادو سو سون دي يعني هادي هي الكا نورمال، يعني ما وقع لنا حتى ميوتاسيون حتى شي حاجه، يعني في هذيك الكا اللي درنا قبيلات افيك و سون لاكتوز. ملي ما تيكونش عندنا اللاكتوز تيتيكسبريم لنا اي تيمشي تفيكسا في او و تيحبس لنا ليكسبرسيون ديال هاد لي جين. دونك في الكا فين ما يكونش عندنا اللاكتوز هادو تيتيكسبريماو، سي بور سا تنديرو موان موان موان. وفي الكا ديال افيك لي بي تي جي ولا سلاش افيك لاكتوز شنو تيوقع لينا، تيجي اللاكتوز تيتفيكسا او نيفو ديال داك الريبريسور اللي كاين في لوبيراتور، تيديتاشا و تيخلي لنا ليكسبرسيون ديال هاد لي جين هادا. دونك سي بور سا عندنا بلوس بلوس او بلوس. سي بون، هادي هي الكال بلو سامبل واللي هي اللي شفنا دابا. دابا من غادي نديرو الميوتاسيون شنو غادي يوقع لينا، درنا اون ميوتاسيون او نيفو ديال سي. هي درنا اون ميوتاسيون او نيفو ديال سي، شنو تيعني هادشي؟ سا فو دير انه غادي اكسبريمي لينا واحد الريبريسور، ولكن داك الريبريسور راه ميوتي، سا فو دير ما تيديرش الرول نورمال ديالو. دونك ما غاديش غادي نكسبريميوه، ولكن من غادي يمشي لوبيراتور باش يتفيكسا ما غاديش يقدر. علاش؟ حيت الى ميوتي تو سامبلومون. دونك من غادي يمشي لوبيراتور ما غاديش يتفيكسا. دونك شنو غادي يوقع لينا، غيبقى لنا لا ان بوليميراز ما يلقى حدا حتى شي حاجه. دونك غادي اكسبريمي لينا لي دو لي 3 جين ديراكتومون في الكا ديال سون ابسونس و في الكا ديال بريزونس ديال لي بي تي جي. دونك في هذا الكا سي بور سا عندنا بلوس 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 و بلوس بلوس بلوس، سا فو دير تيكسبريمي لنا توجور، و سي بور سا تنسميوها كونستيتوتيف. سا فو دير ان ليكسبرسيون سو في دو مانيير كونتينيو بلا ريغولاسيون بلا حتى شي حاجه. سي بون. دونك هذا من واحد الناحيه، هذا الدوزيام كا. تروازيام كا شنو عندنا، عندنا اي بلس سي بلس زد بلس ايكغيك بلس و ا بلس. هاد سي هو اللي هاد او هو اللي فيه لا ميوتاسيون. و دونك شنو تيوقع لينا هنايا، عندنا اي بلس تي اكسبريمي لنا الريبريسور نورمال ما فيه حتى شي مشكل، ولكن مين تيمشي لوبيراتور تيلقى اون ميوتاسيون. وفاش يلقى اون ميوتاسيون سا فو دير ان ما تبقاش عندنا اون ريكونيسونس ديال الريبريسور لوبيراتور، حيت ما بقاش فيه ديك لا سيكونس اللي تيعرف نورمالمون. دونك ما غاديش يوقع عندنا اون ريغولاسيون تو سامبلومون. دونك شنو غادي يوقع لنا، يبقى لنا توجور اون اكسبرسيون ديال هاد لي جين هادو، سوا في الكا ديال ابسونس ولا في الكا ديال بريزونس. سي بور سا عندنا بلوس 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 بلوس. دونك راه تري سامبل، زعما ليكزارسيس الى تري سامبل الى فهمنا هاد البرانسيب هذا. كاين واحد البرانسيب اخر اللي هما الى ميتينا زد ولا ايكغيك ولا ا. الى ميتينا واحد من هادو سا فو دير غادي تاكسبريماو باغ اكزومبل نقولوا هاد الكا هادي، ولكن هنا عندنا موان. دونك الا كانت عندنا باغ اكزومبل موان هنا شنو غادي يوقع لينا هنايا، عندنا كلشي خدام. سا فو دير اون ريغولاسيون هنايا سي بون موان موان، يعني ما غاديش تاكسبريمي حتى شي حاجه. ولكن من غادي يجي لينا اللاكتوز غادي تفيكسا او نيفو ديال داك الريبريسور، غادي ديتاشا، غادي يخلينا ليكسبرسيون ديال هادشي كامل. هادو نورمال غادي نخليهم بلوس اي بلوس، ولكن الزد غادي تاكسبريما، ولكن غادي اكسبريمي لنا واحد البيتا غالاكتوزيداز اللي هو نون اكتيف ولا نون فونكسيونيل. دونك غادي تولي لينا هنايا
موان. جيسبر انكم تفهموا البرانسيپ هنايا، حيت لي زونزيم خاصهم يعني باش يوقع لنا اون اكسبرسيون ديالهم خاصهم يكونوا فونكسيونيل، يعني خاصنا اون اكسبرسيون ديال واحد البيتا غالاكتوزيداز اللي هو اكتيف، ماشي نكسبريميو شي حاجه اللي ماشي اكتيف. هذا هو البرانسيپ هنايا. ودونك بالنسبه لهاد لي دو هادو راه البرانسيپ تري سامبل. هو الا كان عندك جوج ديال لي بغان بحال هكا، ماشي جوج ديال لي بغان ولكن جوج ديال يعني كونتيتي ديبلويد، شنو تيوقع لينا هنا؟ عندنا بلس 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 بلس، هي هاد الكا ديال هادي، وعندنا هاد الكا هادي راه ديجا درناها، هي هادي، ها هي. دونك شنو تيبقى علينا؟ شنو غادي نديرو اكزاكتومون باش نبغيو نخرجو هادي؟ غادي نشدو هادي وهادي ونجمعوهم، يعني هادي بلس هادي شحال هي؟ هي بلس هادي بلس هادي موان بلس غتعطيك بلس، موان بلس غتعطيك بلس. ما ديروش القضيه ديال الماط، راه ماشي الماط هادشي. الا كانت عندنا اون اكسبرسيون صافي دير عندنا اون كونتيتي، راه ماشي موان بلس الموان تيغلب، لا، هنا راه ليكسبرسيون راه بعيد على الماط. دونك هنا موان بلس غتعطيك بلس، هنا عندك بلس مع بلس غتعطيك بلس، بلس مع بلس غتعطيك بلس، بلس مع بلس غادي تعطيك بلس. ولكن هنا في التمرين هذا شنو خدمنا البرانسيپ ديال واش كاين اكسبرسيون ولا ما كاينش اكسبرسيون. صافي دير ما بغيناش نشوفوا لا كونتيتي واش كونتيتي ابلويد ولا ديبلويد. سينو الا بغينا نخدموا هذا البرانسيپ هذا غادي نديروا اكزومبل. صافي دير نقولوا افيك كيل كونتيتي، الا كانت كاين عندك بلس والكا ديال بلس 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 وحده صافي دير اون كونتيتي ابلويد، و جوج ديال لي بلس صافي دير كونتيتي ديبلويد. دونك غادي نرجعوا نعاودوا هذا ليكزومبل هذا بهذا الكا هذه اللي زدنا جديده. المهم بغيت ندير اون فيوزيون ديال جوج ديال التمارين في نفس الوقت. صافي دير خاصكم تردوا البال شنو قالوا لكم في التمرين، واش قال لكم رمز ليا بلس و موان، ولا قال لك رمز ليا بالموان والبلس وجوج ديال لي بلس. دونك درنا الكا الاولانيه افيك سولمون بريزونس و ابسونس، صافي دير بلس او موان. في الكا الثانيه غادي نديرو لا كونتيتي، صافي دير كونتيتي ديبلويد ولا ابلويد. هنايا كيف قلنا هادو هما الجوج ديالنا، دونك عندك موان بلس عندك غير بلس وحده، موان بلس عندك بلس وحده، موان بلس عندك بلس وحده. ولكن هنا شنو عندك بلس بلس، دونك هنا تولي لك جوج ديال لي بلس، بلس بلس جوج ديال لي بلس، صافي دي كونتيتي ديبلويد. بلس مع بلس هي جوج ديال لي بلس. فوالا. دونك هذا غير زعما واحد التيب ديال الاكزرسيس اللي هو تيفيزيوني كلشي، يعني باش تفهموا كلشي في فيديو واحد. فوالا. ودونك كيف قلت لكم راه هذا هو البرانسيپ، يعني تنشوف تندير هذا بوحدو وهذا بوحدو. لقينا في هذا سميتو في هذا الكا هادي على انه ديجا درنا هاد الجوج ديال لي كا قبل، دونك مجمعناهم ديراكتومون. دابا نمشيو لهاد الكا هذا الاخراني هذا. هاد الكا عندنا اي بلس او بلس زد بلس ايكغيك بلس ا بلس، دونك هادو اكسبريمي كاملهم ماشي ميوتي، وديجا راه عندنا هاي راه خدمناه هنايا، ولكن هذا جامي خدمناه، دونك غادي نخدموه. شنو تيوقع لينا هنايا؟ حتى ديال الكا ديجا هي اللي شويه باسله. دونك غنخدمو هاد الكا هادي. شنو عندنا اي سي او سي. دونك برومييرمون شنو غادي يوقع لينا هنايا؟ غادي نكسبريمو ريبريسور اللي هو ميوتي، غادي نمشي لواحد البلاصه اللي هي ميوتي، ما يوقع لنا حتى شي حاجه، يعني ما غادي تاكسبريما حتى لعبه، ما غادي تفيكس لنا حتى شي حاجه، ما توقع لنا حتى شي ريغولاسيون. دونك ليكسبرسيون ديال هادو توجور يسرون اكسبريمي. ولكن عندنا هاد خونا هذا muté, ça veut dire moi. Donc كيف قلنا لي زونزيم فاش يتميتاو تيكونوا توجور inactifs, ça veut dire ما غاديش يتاكسبريما. ودونك عندنا با د ريغولاسيون، ça veut dire غادي هذا يتاكسبريما توجور، لي بلس غيوليو توجور بلس، بلس y بلس، و ا ما تتاكسبريماش حيت تنكسبريميه ولكن ماشي فونكسيونال، سي بور سا تنديرو موان. في الكا ديال افيك اي بي تي جي ما عندناش مشكل، même chose, ça veut dire il y aura toujours une expression sauf A. و فوالا. دونك نجمعو هذا هو الكا ديال هادي، وهادي راه عندنا ديجا في الفوق. دونك عندنا بلس مع الموان بلس، بلس مع الموان بلس، موان مع الموان موان، بلس مع البلس بلس، بلس مع البلس بلس، موان مع البلس بلس. هذا الكا ديال بين لينا واش كاين ولا ما كاينش. نديرو الكا الثانيه ديال
كونتيتي ديبلويد ولا ابلويد. انا عاودو هذا ليكزامبل هذا بالكونتيتي ابلويد ولا ديبلويد. هنا بلوس و الموان غير بلوس وحده، بلوس مع الموان غير بلوس وحده، موان مع الموان موان، بلوس مع البلوس جوج ديال لي بلوس، بلوس مع البلوس جوج ديال لي بلوس، او موان مع البلوس عندك بلوس وحده. وفوالا هادو زعما لي بوسيبيليتي اللي كاينين ديال الاكزرسيس، ولا سا ديبون شنو يقدر يتحط لكم. نتمنى زعما نكون جاوبت على لا بلوبار ديال لي كا. و غير كصب شويه عليكم، يعني فاش يكون عندك واحد الكونتيتي اللي هي ديبلويد، اول حاجه في التمارين هي نركزوا على لي دوني. صافي دير بغاو في التمرين اننا نديرو غير لابسونس ولا البريزونس، ديك الساعه تنخدمو غير موان والبلوس. دي فوا تلقى في التمرين باللي كاين فيه خدم الموان البلوس و جوج ديال لي بلوس، دونك ديك الساعه تيهضر لك على لا كونتيتي. دونك مين تهضر لك على لا كونتيتي صافي دي خاصك الا كانوا جوج ديال لي بلوس عندك خاصك ديرهم بجوجهم. كان عندك غير بلوس واحد مزيانه، كان عندك موان راه موان. وفوالا هادشي اللي كاين في هاد الفيديو. نتمنى انه جاوبت على دوك لي كاستيون اللي كانوا في الفيديو اللي قبل، او الفيديو ديال لوبيرون لاكتوز. و بون كوراج ليكم، الله يسهل الامر.